في درسنا اليوم سوف نتحدث عن columnCount. في الدرس السابق تحدثنا عن وظيفة الروابط في PHP PDO. وظيفة الأوبجكت اللي يسمى columnCount طبعا حرف C كبير، من خلاله يمكنك معرفة العدد الأعمدة المحددة عندما تقوم بتنفيذ الأوامر SQL. يعني بالاختصار من خلال الأوبجكت اللي يسمى columnCount في PHP PDO يمكنك معرفة عدد الأعمدة التي قمت بتحديدها بعد ما يتم تنفيذ الأوامر. في مثال حالي قم بتحديد جميع الأعمدة من الجدول التالي وقم بجر بياناتها. الجدول الذي قمنا بتحديده يتكون من 4 أعمدة مثل ما تشاهد قام بجربها لي. إذا قمت بوضع هذا الجزء هنا قبل بأن يتم تنفيذ الأمر التالي سوف يكون الأعمدة محدد 0 لأن ما زال الأوامر التالية لم يتم تنفيذها على قاعدة بيانات. هذه نقطة مهمة في اللغة PHP. الترتيب الأوامر أيضا مهم جدا، كل شيء يعمل بالترتيب. لنفترض أقوم بكتابة أوامر SQL لإضافة عمود جديد إلى جدول alter table. قم بتعديل جدول على سبيل المثال الجدول اللي يسمى users قمت بإنشاء لأجل تجربة فقط. المهم أن تفهم فكرة. قم بإضافة كولوم يسمى على سبيل المثال age من نوع بيانات data التاريخ. عندما يتم تنفيذ الأوامر التالية سوف يتم إضافة عمود إلى الجدول المحدد يسمى age ويكون من نوع بيانات التالية. الهدف من الجزء الأخير فقط كمراجعة للدرس الذي تحدثنا في دورة SQL عن كيفية إضافة عمود جديد إلى الجدول الذي تقوم بتحديده يتواجد في قاعدة بيانات مثل ما تم إضافتها. لنقوم بإعادة كتابة أوامر SQL السابقة لمعرفة عدد الأعمدة من خلال الأوبجكت columnCount. شاهد الآن عدد الأعمدة مثل ما تشاهد. بالفعل بما أننا قمنا بطلب بتحديد جميع الأعمدة التي تتواجد في الجدول التالي، في الجدول التالي يتواجد 5 أعمدة وبالتالي قام بجلب لنا العدد الأعمدة من خلال الأوبجكت التالي. هذا كان درسنا اليوم. أراكم في الدرس القادم لكي نتعلم أشياء جديدة. لا تنسى تقوم بنسخ رابط الدورة وأيضا مشاركتها مع أصدقائك وللآخرين. فقط قم بتسجيل لمواصلة نشر لكم مزيد إلى ما تصبحون محترفين. نحن نقدم كل شيء لكم مجانا. لا تبخل علينا بالتعليقات الجميلة وأيضا نشر محتوى قناتنا. شكرا لكم، إلى اللقاء.